وانا راجعة في العربية كالعادة مشاعر أنستني ونورت دنيتي، بس للأسف ما كنتش مركزة معاها ولا منتبهة وهي بتقول: صعبان عليا قوي شادي وملك، دول لسه صغيرين على كده، وليه يحصل معاهم ده؟ أنا حزينة. أنا كان كل تفكيري في السبب ورا مرض شادي وإزاي أقدر أساعده في فترة صغيرة عشان نسرع العلاج، وإيه الخطة العلاجية، لأن الوقت ساعات مش بيكون في صالحنا مع العميل. مشاعر، ارحميني أرجوكي، رقبتي بتوجعني منك لله، شيلي إيدك من عليها وتفضلي اتكلمي وبعدي الصداع، أنا مش مستحملة. ما هي دي المشكلة، نسيتيني وسايباني عمالة أجيبك يمين وشمال وانتي لاهية نفسك عني بالتفكير. طب خلي التفكير ينفعك والصداع يزيد. أسفة سامحيني، لأن شادي وملك واخدين كل تفكيري، وانتي عارفة ان في البيت ما اقدرش انشغل عن ولادي، فبحاول احط الخطة من دلوقتي. تصدقي هضربك، اقولك زي محمود عبد العزيز في فيلم الكتكات: انت بتستعماني يا هرم. هي لمطتك دي منين؟ نفسي اعرف. منك طبعا، ولا ناسية اني حتة منك. بجد بقى ما ينفعش كمية المشاعر اللي جواكي دي وانتي بتفكري في علاج شادي وملك، ده هو اللي جايبلك الصداع. ما بحبش النهايات الحزينة يا مشاعر، بتعب. بفتكر أمي الله يرحمها اللي حياتها كلها اتدمرت بعد موت أبويا الله يرحمه فجأة. عايزة أساعدهم وفي نفس الوقت خايفة ملحقش، وده سبب الصداع، لأنه صراع بين شعورين عكس بعض. ورقبتي عشان بدور على كل فتفوتة علم أو احتمال في دماغي، عشان ما عنديش رفاهية الوقت في علاج شادي. انتي غلطانة يا ريهام، عارفة ليه؟ عشان ربنا سبحانه وتعالى خلقنا ولنا ميعاد هنروح له فيه. يعني اللي انتي بتعمليه بيتعبك ومش بيفيدك، ولا هيساعدك تعالجي شادي بهدوء، ولا هيفيد شادي. انتي متعلقة بان شادي يخف علشان ما تشوفيش صورة ماما الله يرحمها والانكسار في عينين ملك لو شادي مات. فوقي، لا ملك هي ماما ولا شادي بابا الله يرحمهم. انا اتعلمت منك ان المعالج الشاطر ما يتعلقش بالعلاج للعميل ونجاحه، لكن يعمل كل اللي يقدر عليه، وانتي دلوقتي متعلقة وده تدمير ليكي. انتي صح يا مشاعر، انا اسفة، وميرسي ان الوجع راح وانك مخليه سلام معانا على طول. انا في سلام هنا والان. انا بابا وماما وحشوني قوي. ليه العياط بس؟ ارجوكي بلاش عياط، عشان هضطر انغز الكلى عشان احساس الوحدة اللي عندك. تلمي بقى، انا ما صدقت انضف الارشيف. اقولك نكتة طيب؟ النبي تبسم يا قمر. انا مش عارفة ايه الجنون اللي كنت فيه علشان ازعلك وانتي قمر كده يا مشاعر، وحنينة وطيبة معايا. ربنا يخليكي ليا يا احلى مشاعر. تحت امر حضراتك يا مدام.